سلام سلام. اليوم في لو شابيتر دي روسيت سامبليفيكاس اختاريت ندير اون روسيت اللي البطل ديالها هو الدنجال. بالنسبه لي انايا هاد لو برودوي فيرساتيل اون كويزين، يعني سي ان جوكر. انا كنستعملو بزاف في الكوزينه وكنبغيه يعني في جميع لي ستاد ديالو، سواء مقلي مشوي اي ميم من كورتيدو اللي كنعني بها مرقد. لا روسيت ديال اليوم سي باستا على نورما، سي ان كلاسيك ايطاليان. والخاصيه ديال هاد لا روسيت هادي هي يعني سهله، ما كتطلبش وقت كثير، اي سورتو ما فيهاش مقادير كثيره. يعني بلا ما نطول بزاف نشوفوا المقادير اللي غادي نستعملوا في لا روسيت ديالنا، اي جوست ابخي نشوفوا لا بريباراسيون. قبل ما ندوزو لا بريباراسيون ديال لا روسيت نشوفوا المقادير اللي غادي نحتاجو. كما كتشوفوا راه ماشي شي حاجه كثيره، يعني 3 شوز. عندي هنايا دو لا بيوري طوماط، ورقة البركة ولا الحبق، كيلكو طوماط شيري كوبي على مواتي، واحد شويش ديال الفرomاج غابي جونغ بيكورينو ولا بارميزون، يعني اون جينيرال شي فرomاج اللي لاباط ديالو تكون قاصحه شويه. وهنايا عندي واحد الطرز ديال الثومه، با فورسيمون هاد لا ديكوب، تقدروا تقطعوا دي بتي رونديل لاميل ولا تاكرازيوها ولا ديروها اونتيي وفي الاخر تحيدوها، ماشي مشكل. بالنسبه لي بات هنايا لو جونغ اللي غادي نختارو هو الريغاتوني، حيت بالنسبه ليا هاد النوع ديال لي بات كيادابتا مزيان مع هاد لا روسيت وكياخذ لو ماكسيموم بوسيبل ديال اللحوم. وهنايا بطبيعه الحال عندنا البطل ديال الحلقه اللي هو الدنجال. كما كتشوفوا هنايا درت قطعته غروسيومون، ودرت هنايا دي رونديل في هاد الطايب بلوز او موان بالنسبه لا ديكو. بطبيعه الحال ايغورجيتو في الاول حيت درت لو غوسيل درتو عليه وخليتو ليله كامله، ولكن الا كنا مزروبين ماشي مشكل، يعني نديرو ساعتين وسي لا ميم شوز. كما كنشوفوا هو راه ديجاجا الماكسيموم بوسيبل ديال الماء ديالو. ودابا غادي ندوزو لا بريباراسيون. ومن بعد ما شفنا المقادير ديالنا ندوزو لمرحله التحضير. اوكي، اول حاجه غادي نبدا بها هي غادي نسيو الدجاج ديالنا جوست ابخي. هنايا درت الفوار سخنتها، درت فيها شي شويه ديال الزيت دو بريفيرونس اكسترا، الزيت العادي يعني اكسترا. وغادي نديرو الثومه ديالتنا ولي بتي شيران غادي ندوزهم هما الاولين. وهي دو بريفيرونس كنخلي شويه ديال الثومه ابار باش ماشي تحرق، غير تجمر شويه، ماشي نطلع شويه فيها. وغادي نجيب واحد شويه ديال الملحه باش تطلع لينا لا طومبيراتور، و ميم طون ما يطيرش علينا هذاك ليميتي ديال الطوماط سيرتو. هذه هي اول مرحله. من بعد غادي نزيدو بها كيلكو بي ديال ورقه الحبق كوم سا، يعني بلا ما نقطعوهم ولا نهاشيوهم، يعني اونتي. يعني اللي كنقلب عليه هو هذيك ورقه البركه تعطي داك الماكسيموم بوسيبل ديال الريحه اللي فيها صافي. يعني لا غوسيت ديال راه ماشي شي حاجه، هو الدجاج اللي كيبان ليا دغيا لانه واحد بطبيعه الحال كنحيد منه الماء، خاص بزاف ديال الماء نحيد منه ملي كيغورجيناه، يعني ما كيتعطلش في لا بريباراسيون صافي. Je fais comme ça. صافي دابا غادي ندير لا بيوري الطوماط ديالي. غادي نكتب عليها كيلكو فوغ دو مولا وغادي نكتب عليها. ودابا ندوزو نشوفو لا كويسون دي بات ومن بعد المونتاج. اوكي، المرحله الجايه من لا بريباراسيون ديال لا روسيت هي لا كويسون ديال الباستا ولا لي بات ديالنا. لقيتها فاش كيغلى الماء، نطلع شويه فيه، لقيتها فاش كيغلى الماء كنزيدو الملحه. انا درتها ديجا اي سوز اتوندر. كنديرو لي بات ديالنا في هاد المومون هذا. فاش كنديرو لي بات ديالنا سانسير غيان باش نبداو نحركو، حيت سا ريسك دو سكاسي. كنتسناو عليها
تقريبا واحد 1 مينوت، ومن بعد نحركو التحريكه الاولانيه. اوكي، من بعد ما تقريبا 12 دقيقه، انا جربت الباطرا صافي طايبين، يعني الدنتي، يعني هذيك دقيقه دقيقه ونص اللي بقات لها باش تكمل الطياب ديالها، غادي ندوزوها لاصوص ديالنا. مي افون غادي نصفيها وغادي ندوزو للمونتاج. اوكي، من بعد ما صفينا الباستا ديالنا، زدناها على لاصوص وتنانتيغريوها. ومن طبيعه الحال كنحافظوا دائما في لاكويسون ديال لي باط على شي شويه ديال لو دو كويسون. حيت هاد لو دو كويسون دائما كيكون فيه شويه الملحه، كيكون فيه لاميدون، هو اللي كيعاوننا باش لاصوص كتاخذ واحد لاسبي، يعني كيف نقول انا كونسيستون. صافي دابا غادي نحركو شي شويه باش يتانتيغريو جميع لي زانغريديون بريسك 1 مينوت. و ديرني مومون غادي نزيدو الفرomاج غابي ديالنا وندوزو للدريساج. اوكي، لو ريزولتا فينال هو هذا لو بلا مدريسي، ديكوريناه بشويه ديال الحبق بور لو غابيل، وهذوك لي رونديل ديال الطنجال راه تاهما مقليين، ودرت فوق منهم واحد شويه ديال البيستو بور لو غابيل. بون ابيتي. قبل ما نقولوا بسلامه، بغيت نخليكم مع واحد الفيديو قصير باش نشوفوا كيفاش نصاوبوا الزيت ديال الحبق. اي لا ميم ميثود، يعني سي فالابل بور تو لي ارومات، جونغ قزبور، معدنوس اي دوطخ. على بروشين. اوكي، بالنسبه للزيت ديالنا، اول حاجه كنديروها هي كنغليو الماء، يعني ما كنديرو فيه لا مليحه لا والو. اي جوست ابخي كنقبطو هذيك الورقه ديال الحبق ديالنا وكنديرها في الماء سون اتوندر. كنغطيوها بالماء كومبليتمون وكنحسبو 15 20 سكوند ماكسيموم. جو دي بيان 15 20 سكوند ماكسيموم. اي جوست ابخي غادي نطفيو عليها وغادي نديروها في الماء بارد ولا متلج باش نستوبيو لا كويسون ديالها، باش هذيك الورقه ديال الحبق تبقى محافظه على داك اللون الخضر ديالها.